السلام عليكم، مرحبا بكم في اليوم 29 من سلسلة Advanced Python. في اليوم اللي فات تعلمنا جيسون وشفنا كيفاش نقراو ونكتبو من الملفات ديال جيسون وكيفاش نحولوا البيانات ما بين بايثون و جيسون. واليوم غادي نتعلموا واحد من اهم المواضيع في بايثون وهو asyncio. asyncio الا كنتي غادي تخدم مثلا بالاي بي ايز ولا بالويب سكرابين ولا البوتس ولا الاي اي ابليكيشن ولا الباك اند ديفلوبمنت، فغادي تلقى الاسينكيو والاستمرار. شنو هو الasyncio؟ الasyncio هو مكتبة داخل بايثون كتسمح للبروغرام ينفذ أكثر من مهمة بطريقة غير متزامنة، يعني يدير بزاف ديال المهمات، ماشي يبقى يتسنى مثلا يدير واحد المهمة يبقى يتسنى حتى تساليها، غادي يدير مهمة أخرى في الوقت اللي نتا كتسنى. واحد المثال اللي هو بسيط، مثلا السيرفر مثلا ديال القهوة قلت يجيب واحد القهوة، فهو مثلا فاش غادي يحط القهوة كتصايب هذيك 3 ثواني اللي غيبقى يتسنى، غادي يمشي يشوف واحد اخر حتى هو يشوف واش هو طلب ويرجع حتى هو يحط ليه القهوة الأخرى، وبالله ما سالات ديك 3 ثواني مثلا اللي غادي تصايب فيها القهوة ديالك نتا، غادي يجيبها لك، غادي غير تسالي 3 ثواني غادي يجيبها لك. المهم داك الوقت اللي غادي تسنى فيه أولا 3 دقايق، المهم حنا غير مثال، فداك الوقت اللي غادي تسنى فيه غادي يدير فيه حوايج أخرين. فإلا المشكل مع الكود العادي مثلا هنا السيرفر اش غيدير؟ غادي يمشي مثلا نجي يطلب شنو هو بغيتي نتا مثلا القهوة، غادي يمشي يصايب القهوة، غادي يبقى ديك 3 هاديك 3 مثلا حنا درنا ستيب ديال 3 ثواني، غيبقى مثلا ديك 3 دقايق يتسنى حتى تسالي القهوة ديالك نتا يجيبها لك، وعادي يمشي يشوف الثاني اشنو بغا. يعني خلال 3 ثواني البروغرام تيكون واقف، يعني خلال مثلا ديك 3 دقايق داك السيرفر تيكون واقف، ولكن واقف وما كيدير والو. وهنا هذه هي فين جات الاسينكيو، يعني باش ان داك اللي غادي يبقى واقف كيتسنى فداك الوقت اللي غيتسنى فيه يمشي يشوف تاسك واحد اخر وتاسك واحد اخر، شحال ما كان عنده من التاسك، بلا ما سال التاسك الاول ويرجع ليه، ولا كان مثلا التاسك الثاني حتى هو عنده الوقت يمشي حتى هو يشوف التاسك الثالث وعاد يرجع للثاني. الحل معاه قلنا هو الاسينكيو. آه هنا تنimportيو الاسينكيو، ولا بغينا نعرف واحد الفانكشن كنديرو async def define، اختصار ديال define او def المين. هنا الفانكشن سميتها المين، وهنا البرينت تاسك واحد، هذه نفس الاخرى غير هي بالاويت الاي ويت الاسينكيو دوت سليب ديال 3 ثواني. مثلا نمشيو هنا، حنا في العاديه عندنا مثلا هنا importيو time هنا برينت تاسك واحد، مثلا تايم دوت سليب، شنو درت؟ تايم دوت سليب ديال 3 ثواني، و تاسك برينت تاسك جوج. دابا هنا باش غرانيو البروغرام بايثون مين غتبرينتي تاسك واحد وغيتسنى 3 ثواني، ما غيدير حتى حاجه اخرى حتى تسالي ديك 3 ديال الثواني، عاد غيدير برينتي تاسك جوج. اذا حنا هنا الحل ديال asyncio فاش جا هو انه باش اننا نديرو عندنا مثلا واحد 3 ديال التاسك، هذاك الوقت اللي نتسناو فيه نديرو فيه التاسك الثاني، هذاك الوقت تا هو اللي نتسناو فيه التاسك الثاني نديرو فيه التاسك الثالث، يعني نشوفو الا كنا غنتسناو اللهم غادي يمشي يدير تاسك واحد اخر. يعني هنا نستعملو asyncio import asyncio. هنايا قلنا الا بغينا نستعملو واحد الفانكشن اللي كدير asyncio خصنا async عقبل ما نديرو define، عاد نديرو مثلا هنايا الفانكشن مثلا المين، وهنايا غنديرو مثلا print تاسك واحد، وهنايا await يعني تسنى واحد async يو دوت سليب، ما نديرش time دوت سليب، كاين الفرق، خاصنا نستعملو async يو دوت سليب. هنا مثلا 3 ثواني، من بعد غنديرو print تاسك جوج. حنايا هادو غير برينت يعني ماشي تاسك باش غادي ينقز لهادي الثانيه، الهدف ديالنا حنا هو نشوفو دابا كيفاش خدام. هنا الا بغينا نعيطو على هاد الفانكشن هادي لي async ضروري خاصنا نديرو async يو دوت run وندخلو الفانكشن لداخل ديالها، يعني ميمكنش نعيطو عليها بالعاديه. الا درنا بحال هكا نشوفو التاسك واحد غيسليبي غيويتي ليا 3 ديال الثواني. مثلا كون كنا معيطين على بزاف ديال الفانكشنز من غير المين، في هذا الوقت هذا اللي غيتسناه غادي يمشي الفانكشن واحده اخرى، يعني تاسك واحد اخر يقضيه بلا ما سالات ديال 3، هو كيبقى حاسب لهذه ديال 3 ثواني، مع كتسالي كيرجع
ينفّذ هادي ديال 3 ثواني، يعني كيرجع لهادي هي اللي كتسنى 3 ديال الثواني. قلنا هنا شفنا هاد المثال هذا. هنا await هنا ما كتحبسش البروغرام بحال sleep كامل، وإنما كتخليه يخدم على tasks أخرين إلا كانت موجودة، بحال حنا دابا باقي ما وجدناش الtask الأخرين وغادي نشوفوا واحد الأمثلة. شنو هو async؟ أي function كتبدا بasync def كتسمى الcoroutine، يعني أي function كنسميوه async باش كنبداو async define كتسمى الcoroutine. مثال على ذلك يعني async def define hello، define واحد الfunction hello print hello، هادي كتسمى الcoroutine. يعني حنا دابا شنو غنديرو، غادي نتعرفوا على شنو هي الawait. الawait اللي كنديرو هنا هي اللي كنديرو هنايا في سميتو بحال اللي درنا هنا، غنعرفو شنو هو الهدف ديالو. دابا شنو هي الawait؟ كتعني نتسنى هاد العملية غير المتزامنة، ولكن نخلي البروغرام خدام أولا يخدم على task أخرين إلا كانوا. مثلا هنايا await asyncio sleep 2 seconds، تشغيل الكور روتين. هاد الكود يعني هنايا تيتسنى 2 ثواني، ولكن 2 ثواني اللي غيتسنى غيمشي يخدم واحد task واحد اخر. إلا بغينا نخدمو هداك الكوروتين كيما شفنا، مثلا عرفنا حنايا هنا واحد async define function hello، كنا importing async ضروري، هنا كنديرو async دوت run، وكنديرو الفانكشن اللي بغيناها ترانا، اللي هي كيما شفنا هنايا مثلا الفانكشن المين. ما رانيناش المين مباشرة بحال ما هو، رانينا بهاد الطريقة ديال async دوت run ورانينا المين. غادي نمشيو دابا غنديرو import async. دابا غنديرو جوج ديال التاسك، الا بغينا نديرو شي فانكشن داخله في التاسك كنديرو async، عاد كنديفاينيو الفانكشن define. مثلا هنا تاسك واحد فيه مثلا تاسك واحد started، ونديرو هنا await async دوت sleep. بغينا من ستارت سميتو هاد تاسك واحد سليبيو جوج ديال الثواني، وعاد نبرينتيو تاسك جوج فينيشت. غنجيو دابا غنديرو async define ونديرو تاسك جوج. دابا بغينا نبرينتيو تاسك جوج started await async دوت sleep. بغينا في التاسك جوج يسليبي غير ثانية وحدة، وعاد يبرينتي لينا تاسك جوج فينيشت. هنا async function المين فاش غنعيطو على هاد التاسكس، هنايا المين فانكشن كتساوي await async دوت gather، باش نجمعو كاع التاسك اللي بغيناو يطرانو، مثلا تاسك واحد او تاسك جوج. هاد الميثود ديال gather او الفانكشن ديال gather اش غدير، غتراني هاد جوج تاسكات بجوجهم في دقة واحدة. غادي نشوفو اشنو كنعنيو. مثلا هنا بغينا نعيطو على المين فانكشن، غنديرو مثلا async دوت run، وعاد كنديرو المين. كنا كنعيطو على بغينا نعيطو على الفانكشن async كنديرو async دوت run. هنايا الواحد والجوج، وشفنا انه مثلا من يترانو هادو بجوج في دقة واحدة اش وقع، ترانو هادو بجوج في دقة واحدة، يعني مشى لهنايا تاسك واحد تاسك جوج إلا لاحظنا بسرعة في دقة واحدة. زائد هنا سليبي جوج ثواني هنا ثانية واحدة، يعني اش وقع await هنا قال لي يعني غادي يحبس ويمشي يشوف الا كان شي تاسك واحد اخر. هنا من يحبس جا لهاد التاسك هذا اللي غير ثانية واحدة، تسنى ثانية واحدة فينيشت. ثم بلاتي هنايا ندير جوج، انايا ندير هنا واحد، هنا غنشوفو جوج وعاد رجع للواحد لان هنا غير ثانية واحدة، هنا جوج ديال الثواني. هنا مثلا نقدر ندير واحد الخدمة ونسليب بيه واحد 10 دقائق، ونجيو لهنايا مثلا ندير واحد الخدمة أخرى، وعاد نرجعو لديك الخدمة من بعد ما سليبينا 10 ديال الدقائق. يعني في التنفيذ العادي إلا مثلا درت تاسك واحد غادي يسليبي دوك جوج، غادي يدير
print start وغيسليب دوك 2 ثواني وغادي يدير الfinish وعاد غيدوز لتاسك 2 وعاد غيسليب ديك التانية وعاد غادي يدير الfinish بالمقارنة مع ديال async راني تاسك 1 وتاسك 2 بجوجهم فمرة وحدة عاد كيشوف شكون هو الأويت يعني التاسك 1 كان غيتسنى كتر من تاسك 2 كيمشي لتاسك 2 كينفذو وعاد كيرجع لتاسك 1 ملي كيسالي تا هو ليه الوقت. غنديرو دابا واحد المثال عملي ديال مثلا تحميل الملفات import async هنا غنديرو async define هنايا نديرو download ونديرو هنا النيم ديال الفايل مثلا هنا print downloading وهنا نديرو السمية ديال الفايل اللي هي النيم وهنا غنديرو مثلا await async dot sleep 2 ديال الثواني وهنا print ولا بلا اف غنديرو finished وهنا نديرو النيم. هنا ندير async define main function غادي نجيو لهنا غادي نعيط نديرو await ديال async dot gather غادي ندخلو البعض ديال مثلا هنايا download مثلا هنايا غنديرو image dot png ونديرو مثلا download video dot mp4 ونديرو مثلا هنا download file dot txt. إلا بغينا نعيطو على هذا ديال async main function اش غنديرو async dot async إلا بغينا نعيطو على هاد async function اش كنديرو async dot run وندخلو هنايا الفانكشن اللي بغينا نعيطو عليها اللي هي المين وغادي نديرو غادي نشوفو داونلود ايميج واحد باش نفذ هادو كاع كاملين عاد رجع يعني هنا كنا سليب 2 ثواني عاد رجع finished image finished video finished file .txt يعني لاحظنا انه نفذهم كاملين في دقه واحده عاد رجع سميتو السليب ديال 2 ثواني. يعني لو كانت واحد تاسك واحد اخر مع هذا ديال داونلود غادي يمشي يقضيه وعاد يرجع لهذا ديال ويت يعني هنا غيتسنى 2 ديال الثواني غيمشي يقضي داك التاسك الاخر وعاد يرجع يكمل هذا من بعد ما تسالي 2 ديال الثواني. كاين بزاف ديال الامثله تقدر ديرهم هنايا ترين عليهم شويه يعني هنا شلنا غير قليل منهم تعرفنا عليه. مثلا تقدر تجربها في تاسكس بزاف انه دير واحد تاسك وتسليبي مثلا واحد 10 ديال الثواني تمشي دير واحد تاسك واحد اخر وعاد ترجع لداك التاسك من بعد 10 ديال الثواني. يعني امتى دابا غنستعملو async في الاي بي ايز الويب سكرابين روتس تشات ابليكيشن ريل تايم سيستم باك اند اي اي ابليكيشن ولكن امتى ما نستعملوش مع العمليات اللي كتستهلك المعالج بزاف. يعني الا كانت غتستهلك السي بي يو بزاف بحال معالج التصاور الماشين لورنين ما غاديش نستعملو العمليات الرياضيه اللي تكون ثقيله في الحاله ديال في الحالات كنستعمل غالبا الملتي بروسيسين او لا تريدين حسب الحاله. الاخطاء الشائعه يعني في هادو هما في اكثر الحالات كنستعمل هاد الجوج على حسب الحاله اما اللي دويت عليهم غير في هاد الحالات هادو هما تقدر تستعمل async. النسيان مثلا هنا ديال await ننسى هاد الكلمه ديال await. الخطأ مثلا هنايا قلنا لي add 5 3 الصحيحة راه خاصني ندير await add 5 و3 يعني هذا مثال. مثلا هنا قلنا لي واحد الريزولت عيطنا على الفانكشن اللي هو التاسك هنا ضروري خاصنا نديرو الاويت عاد ندخلو عاد نديرو السمية ديال التاسك. هنا النسيان ديال async الا استعملتي الاويت خاص الفانكشن تكون بادية بالasync كيما شفنا هنا async عاد define. الاستعمال ديال time dot sleep ما خاصكش تستعمل time dot sleep داخل async خاصك تستعمل await async dot sleep بدل time dot sleep لأن time dot sleep كيوقف البروغرام كامل.
تشغيل الكروتين مباشرة، خطأ أول ما تنعيط على الfunction مباشرة ضروري خصني ندير async.run hello، أولا بغيت نعيط لها من الداخل ديال واحد الfunction أخرى اللي هي الcoroutine حتى هي، راه غندير الawait بحال دابا مثلًا هنا هادي function كتروتورني لداخل واحد الfunction أخرى الresult، فإذا هنايا غنعيط لها غير بالawait hello، مثلًا هنا درت هنا ندير الawait الadd function. أما من على برا ضروري غنديرو الasync.run الhello و يعني كنعيطو الfunction لداخل ديال .run.